يو مرحبا بكم متابعي زوار قناة علم تكنولوجي تختص في جميع أنواع الفيديوهات الجيمين وحلول مشاكل الجيمين وحلول المشاكل التقنية. على أي اليوم لدينا مشكلة طبعا يعاني منها البعض، وهي عدم إمكانية اللعب في المونديال اللي نزل جديد على مستوى لعبة إي فوتبول 2022. على أي تقوم بالدخول على هذا المكان. بعد الدخول إليه يقول لك مشكلة 18 لاعب في المنتخب كذا وكذا اللي قمت طبعا باختياره. ما معنى هذا؟ هل هناك إمكانية الدخول إلى المونديال؟ هل هناك إشكال؟ هل هناك خطوة علينا نقوم بفعلها قبل الدخول المونديال؟ لا، لازم تتبع وتركز. هنا هذه العلامات تفتح لمن يسأل عليها، تفتح لما تقوم بالذهاب إلى الدور الموالي في المونديال. راح نوضح لك خطوة خطوة. هنا في هذا المكان لما تنقر على هنا دي بي دو ماتش يقول لك 18 لاعب دو بي، يعني يقول لك كون، هذه معناتها كون 18 لاعب في منتخبك، يعني تاخذ لاعب هنا وهنا وهنا والى اخره وتكونهم وتلعب بمنتخبك المغربي. لا خلاص، هذه مشكله ما توصلهاش. إذا حبيت انك تلعب المونديال بشكل عادي بالمنتخب المغربي هذا او منتخب اخر بشكل عادي والدخول المونديال، لا، ارجع الى القائمه الرئيسيه وادخل على خيار اخر، مش هو هذا الخيار بالتاكيد. لاحظ معي حتى بالنسبه طبعا هذول الجوار كما راك لاحظت هو اعطاك بعض الجوار يمكنك يعني عمل تبديلهم او تغييرهم. لا، نحن نرجع الى الخيار الرئيسي للعبه حتى نوضح كيف تلعب المونديال، وراني وضحت في فيديو كان قبل. راح تنقر على هذا المكان. هذا المكان هو اللي مختص بالمونديال، تدخل مباشره. وشوف معي حتى بالنسبه للعلامات اللي بيذكروها بعض الاخوان، لاحظ معي هنا علامة صح، هنا تم فتح هذه العلامة، وهذه العلامة قد يتم فتحها كذلك مرة أخرى. لماذا تم فتح هذه العلامة الثانية؟ لأنني مريت إلى الدور الموالي بعد دور المجموعات في كأس العالم، وبالتالي قد يمكن بالتأكيد الدخول على هنا ديكروشي وان فيكتوار كما راك تشوفها هنا، فيمكن الدخول عليها واللعب مع منتخب في دور ثمن نهائي اللي هو المنتخب الالماني، يعني المنتخب المغربي مع المنتخب الالماني. بامكاني طبعا الدخول الان الى هذا الحدث واللعب مباراه عاديه. بعد الانتصار يتم بالتاكيد الذهاب الى الدور الموالي ويتم فتح العلامه اللي ذكرت لك اللي هي العلامه الثالثه. على اي مساله اعتقد سهله جدا، ليس هناك اي صعوبه. لمن يواجه صعوبات يحاول يتواصل معي في الفيسبوك، ودائما اقولها لك، دخلت هنا انضم الى قناتي، ليس الغرض لانني اربح اموال الاخرين من المشتركين. ليكن في علمك ان المشتركين لا تاخذ منهم اي سنت، اي سنت يعني اي ربح. هذه حاجه اولى. الحاجه الثانيه، تحب تنقل على اللايك، تحب تنقل على الديسلايك، هذا يبقى حسب رايك وحسب نظرتك في الفيديو. اوكي، انا حبيتك تتابعني، تنقل على الاشتراك. اي جديد كان يتعلق بهذه اللعبه راح تستفيد معنا فيه. وكما راك تلاحظ الان انا بجري عمليه اللعب في هذه اللعبه، خلاص يعني كل شيء يبدو جاهز، كل شيء يعني رائع. على اي ساقوم طبعا بالخروج من المباراه. فقط انا وضحت لكم هذا الفيديو. تعاني من مشكل اكتب لي في التعليقات، اكتب لي في الفيسبوك، تواصل معي. دمتم اوفياء. فيديو اخر